السلام عليكم حبابي حباباتي خوتي خواتاتي. راني جاية اليوم نشكركم بزاف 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 على كاع les messages اللي وصلوني. الله يجعل اجركم في الجنة ان شاء الله. فرحتوني الله يفرحكم. ما كاش اللي حتى الناس اللي ما همش يجوا للقناة رسلوا لي des messages تاع تعازي، عزاوني في راجل اختي. الله يكرمهم، الله يثبت خطواتهم. احنا نقولوا خطواتهم، نتوما الله يثبت كلامكم ان شاء الله ويدير لكم فيه الاجر، والله يرحمكم ويرحم والديكم. وان شاء الله هذوك الكلمات الطيبين وهذيك التعازي الطيبة que ce soit ليا ولا لوليداتو ولا لمرتو تكون لكم في ميزان الحسنات. وكاع كاع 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 من كاش اللي نساتني، الله يرحم والديكم، الله يخليكم، والله يفتح عليكم. وبغيت تاني نقول للخواتات كاينه فيهم ma santé ma bataille، كاينه فيهم ناديه وواحد اخرين تاني ils m'ont demandé si je fais une enveloppe ولا. نقول لهم انا الله يكثر خيركم كي قلتوها لي كي اللي درتوها، ولكن ما كاش مانيش دايرة اي حاجة، بصح نتوما الله يكثر خيركم قلتوها لي كي شغل مديتوها لي، وانا اغلى حاجة واروع حاجة عندي كي عزيتوني وكي تفكرتوني. وهذه هي الدنيا، البنادم الدنيا تكمل تستمر، وهو الله يرحمه ويوسع عليه، والله يجعل مثواه الجنة، والله يصبر اهله، والله يصبر وليداته. وهذه هي الحياة، هذه هي الدنيا، ما عندنا ما نديرو. الانسان هاو هنا هاو راح، ما كان والو. على هذا البنات نقول لكم ونعاودها لكم نعاودها لكم نعاودها لكم، اللي عندها خي تتهلا فيه، اللي عندها خت تتهلا فيها، اللي عندها والدين تطيحهم، اللي عندها وليدات تلمهم، اللي عندها حبيبات تفقدها، وهي رايحة الدنيا كيما هكا، parce que الدنيا ما تسوى والو. اليوم رانا هنا وغدوه ما عرفناش ورانا. والله يرحم لكم الوالدين، الله يرحم لكم الوالدين. فرحتوني واسيتوني في هذه الغربة، والموت تاع الغربة واعرة، surtout دروك راهي الحدود مبلعه، ما طيري ما تنزلي، ما يقد فيك تليفون، ما يقد فيك حتى حاجة، النار كاع ما تبردش. ولكن الحمد لله حنايا كما راكم تعرفوا رانا مسلمين ورانا مؤمنين، نامنوا بالقضاء والقدر، ونامنوا بالموت، الموت حق، ونقولوا انا لله وانا اليه راجعون. وكاع هذه هي بلاصتنا، وكاع هذيك هي اخرتنا، بكبيرنا بصغيرنا، اللي مريض ولا اللي ماشي مريض. والحمد لله يعني كل الانسان كيموت على طاعة ربي وعلى طاعة الرسول، ويكونوا الناس يشهدوا له بشهادة طيبة، هذيك هي الدنيا وما فيها. وعلى هذا البنات نعاود، je ne vous remercierai jamais assez de votre compatie, de votre gentillesse. Et tous vos messages m'ont touchée. Vous êtes d'une gentillesse pas possible. J'ai pas de mots, mais je vous remercie. الله يرحم لكم الوالدين والله يخليكم ليا ان شاء الله، وردها لكم غير في الافراح برب العالمين، ولا لا يوري للانسان فيكم حاجة اللي تضرو ولا اللي تقيسو. ان شاء الله ايامكم دايما سعادة وفرح. وهذه هي، ونسلم عليكم بزاف بزاف، ويكون ندير لكم des lives ونهضر معكم، نتحاكاو على هاد المواضيع، نفيقوا بعضنا بعض ونفطنوا بعضنا بعض. واني مسلمة عليكم بزاف بزاف، والله يفتح عليكم والله يرضي عليكم الوالدين، وان شاء الله الله يدير لكم طريق في الضيق، وكاع الحي الخايبة ان شاء الله، وكاع الحي اللي ماشي زينة ما تحضروش فيها. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته، والله يرحم لكم الوالدين.